كلما صام صائم وأفطر الله أكبر، كلما زكى مزك وتطهر الله أكبر، كلما سبح مسبح وكبر الله أكبر، كلما لاح صباح عيد وأسفر الله أكبر، كلما برق البرق وأنور الله أكبر، كلما أرعد سحاب وأمطر لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله معيد الجمع والأعياد ومبيد الأمم والأجناد وجامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا ند له ولا مضاد، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المفضل على جميع العباد. اللهم فصل وسلم على حبيبك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التمام. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى حق التقوى، فإن التقوى رأس الحسنات ومنبع الطاعات ومصدر الخير والسعادات. يقول عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. إخوة الإسلام، إن يوم العيد يوم الفرح والسرور، يوم التزاور والحبور، يوم التحابب والتهاني، يوم التبادل والتهاني، يوم تعلو فيه كلمة الإسلام وتعز فيه منابر الإيمان وتترفرف فيه راية القرآن، يوم يدعونا إلى التحابب والتجاوز والتعانق. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. أصحاب القرآن، لقد قضينا شهر رمضان ونحن في خير وسعادة وفي طاعة وعمل وفي تناصح وتنافس، لكن فماذا بعد رمضان؟ فرمضان ليس مجرد شهر كسائر الشهور، وإنما رمضان موسم لتجديد العهد مع الله وإبراز صفات الخير وتجديد الإيمان واليقين وغرس التقوى في القلوب. فمن عاش حياته على الطاعة كما كان في رمضان كانت آخرته يوم عيد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. عباد الله، لقد أضل علينا زمان ضعفت فيه شوكة المسلمين واضمحلت معالمهم وخضعت أعناقهم، ولأعداء الإسلام والمسلمين صولة وجولة، ولمكائدهم رفرفة، ولبلادهم شوكة وهيمنة. فكيف بنا إذن؟ هل يقنط المؤمن من رحمة الله؟ هل ييأس المسلم من جناب الله؟ وقد قال الله تعالى: إنه لا ييأس من رحمة ربه إلا القوم الكافرون. فماذا علينا إذن؟ يقول عز وجل: فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا
واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. ثانيا الرجوع إلى العلماء والتمسك بهديهم ونصائحهم في مواجهة الفتن وما يثار حول الدين. يقول عز وجل: ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. وقال صلى الله عليه وسلم: إن العلماء ورثة الأنبياء وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما وإنما ورثوا العلم إلى آخر الحديث، رواه أبو داود. ثالثا الثقة بالقيادات الاجتماعية وعدم الانحياز عنهم في أمر ما. رابعا الرجوع إلى ينابيع الإسلام قولا وعملا ودعوة. يقول عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم وبهدي سيد المرسلين. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم أجمعين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا